لا. شنو تحب تسمعنا؟ اقول تحسبني كلش ترف، كلش مزاج الطبع، بالقوة طلع النفس والصوت ما يسمع. زين. تحسبني كلش ترف، كلش مزاج الطبع، بالقوة طلع النفس والصوت ما ينسمع. ما بي اصرخ بعد من كل كتر من وجع، كل حيلي لو انتفض ما عندي غير الدمع. الله. الله عليك. كل حيلي لو انتفض ما كل عندي حيلي لو غير الدمع. انتفض ما عندي غير الدمع. مفتر علي الوقت سواني خيط الشمع، بالنار عمري خلص بس انت ظنك اشع. الله الله الله. بالنار عمري خلص بس انت ظنك اشع، لو تدري انا ايش عشت وشلون ادور نفع، لو تدري انا ايش عشت وشلون ادور نفع. قوة بنية الجسر، قوة بنية الجسر، ثار النهر من قطع. الله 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 الله. زين انت ما شفت النهر؟ والحال شلون يصير؟ قوة قوة بنية الجسر ثار النهر من قطع. شو احكي لك على الزمن؟ الراح الما رجع كلهن علي، مو هذا لوني كنت بيا غبارة طبع. شو احكي لك على الزمن؟ الراح الما رجع، مو هذا لوني كنت بيه غبارة طبع، كلهن علي سدن يا حال تالي السبع. ها ها الله ها. عليك. عوز وضياع ويتم كلهن شفتهن شلع، تحسبني بس حسبتك العوز غير الورع، يا يوم هاك سمعت. عوز وضياع ويتم كلهن شفتهن شلع، ما يوم هاك سمعت، كل عمري خلص دفع، تحسبني بس حسبتك العوز غير الورع. زين. الله اللي يحتاج غير اللي ما يقدر نفسه عزيزه. مرة عجبني العشق، مرة عجبني العشق. اي حالي حال الربع، انسان احب وانعشق ويصير عنده ضلع، فلاح اصير بارض عاجبني حال الوضع، شهرين ما طولت والباقي من الزرع. الله الله الله. الله عليك. شهرين ما طول. مرة عجبني العشق، اي حالي حال الربع، انسان احب وانعشق ويصير عندي ضلع. ضلع. هاي كلمة ماشية هسه. ويصير عندي ضلع، فلاح اصير بارض عاجبني حال الوضع، شهرين ما طولت وانباق من الزرع. شو احكي لك على الحزن حتى بضحكت طبع. الله. شيب وتجاعيد وسقم بلش يجف النبع، وعد 40 العمر. هسه ابو ليث وابو زهر يسوون عد 40 العمر. والجاي ما بي نفع. شو احسب لك وش تحسبني كيفك بعد عطاء، ايش تحسبني كيفك بعد، هذا اختصار الوضع. تدور.